بونسوار. الوغ باش نطلب منكم على خاطر الكونيكسيون قصت مقبليكا انه لو كان تراو فيا تعملوا لي جيم، تعملوا لي جادور ولا اي حاجه باش انا نفهم اللي انتم قاعدين تتفرجوا. فوالا دونك سي بون. دونك اليوم الموضوع كما حكينا في البوبليكاسيون اللي فاتت اللي باش نحكيو على كيفاش تحب روحك وكيفاش تقدرها وكيفاش تعطيها قيمتها. قبل هذا كل باش نشكر كل حد حط ميرسي على جادور وعلى جيم. دونك باش نشكر كل حد حط على المواضيع متاع المنشور السابق، المواضيع متاعو، ونشكر كل حد صوت للمواضيع. تعرفوا اللي داكور فريد قال لي قوي في صوتك باه ترى هكا تسمعوا فيه بالكدا. دونك كيما قلت لكم الموضوع متاعنا اليوم هو كيفاش تحب روحك، كيفاش تعطيها قيمة وكيفاش تقدرها. الموضوع هذا اللي تحصل على أكثر تصويت. دونك باش نستحق شوية تفاعل. دونك ماذا بيا كي نسألكم سؤال تنجموا تكتبوا باش نجموا نتفاعلوا مع بعضنا. قبل ما نبداو الموضوع اللي هو كيفاش تحب روحك وكيفاش تقدرها وكيفاش تعطيها قيمتها، نحب نسألكم سؤال. أنا كي نقولك وقت اللي حد يقول نحب روحي، شنو أول حاجة يجي على بالك؟ ماذا بيا تكتبوا لي في الكومنتات شنو معناها تحب روحك، ولا بمعنى آخر شنو هو الدليل اللي لو كان صار حسب رايك انت توا وليت تحب روحك. بداو اكتبوا لي في لي كومنتير باش انا بعديك نقراهم، باش نبدا نحكي في الموضوع وبعديك نعاود نشوف نتوما شنو كتبتوا لي. علاش سالتكم السؤال هذا؟ على خاطر باش نلاحظوا هذا لاحظته من خلال الجلسات. انا وقت اللي نقول ما نحبش روحي، انا كنسرين مثلا لو كان انا نقول ما نحبش روحي، ولا نقول ولا نمشي لحد يحب يعاوني باش يقول لي انا ماذا بين ولي نحب روحي، مش نفس المعنى الموجود عند الناس الاخرى، مش نفس المعنى اللي عند بسام مثلا ولا اللي عند فريد ولا اللي عند مختار، مش نفس المعنى. معناه فما شكون بالنسبه ليه يحب روحه وقت اللي يسمع كلامه هو قبل ما يسمع كلام الغير، وقت اللي يعمل الرغبات متاعه. ثم شكون بالنسبه ليه انه يحب روحه معناها انه كلك سوا شنو واجب معدل، لو كانوا يقرا يقعد ديما راضي على روحه. ثم شكون بالنسبه ليه انه يحب روحه معناها انه ما يقارنش روحه مع ناس اخرى. دونك حب الذات يختلف من اي حد. نشوفوا شويه كومنتارات. فما انيس قال انه نحب روحي مع نحب نعيش بعيد على العرب. نتلهي بها ونعطيها من وقتي. نتلهي بها. كل واحد شنو باش كان تشوفوا، كل واحد لو كان يخمم في انه معناها واحد يحب روحه تشوف اللي يلقى برشا معاني تحكي على حب الذات اللي هي تختلف من انسان لانسان. هذيك علاش انا اليوم باش نحكي بصفه عامه، باش نعطيو الحاجات اللي تنجم تكون مشتركه للناس الكل، على خاطر نعرفوا اللي هي ديما مش المعنى عندي والمعنى عندك ما هوش بيدو. دونك ما فما حتى حد ينجم ينصحك. معناها انا لو كان انا باش نقول لك حاجات من خلال الجلسات اللي انا نعملهم، ولا من خلال الكتب اللي انا قريتهم، ولا من خلال تجربه عشت بها اترافير اكثريته حاجات انا سمعتهم. دونك هذيك علاش ما ينجمش حتى حد ينجم ينصحك. علاش؟ على خاطر الناس الكل مهمة، والناس الكل عندها الأهمية متاعها تكمن في إنه إنسان مكرم، في إنه موجود في الدنيا هذه ما تخلقش من غير سبب. ما فماش إنسان في الدنيا هذه تخلق من غير سبب ولا من غير أهمية. ربي ما يخلق حتى حد زايد. ربي يقول لنا في سورة القمر في الآية 49 يقول إن كل شيء خلقناه بقدر. إن كل شيء خلقناه بقدر. هذا شنو يعني؟ معناها ربي مفميش حتى حاجة يخلقها زايدة على الكون وعلى الدنيا هذية. لو كانك جيت في الدنيا وربي سمح في إنك تكون أنت الموجود في الدنيا هذه، أكيد عندك دور.
نفهم لو كان انت تقول اللي انت ماكش عارف الدور متاعك في الدنيا هذية، ولا ماكش عارف الأهمية متاعك اللي موجودة واللي انت قاعدة تعيش فيها، ولا ما زلت ما عرفتش الأهمية هذية. نجم نفهم هذية، أما ما تنجمش تقول اللي انت ماكش مهم. تنجم تكون مهم في حياة عائلتك، في خدمتك، مهم بين أصحابك، مهم في انك تعمل نفع لحد معين. تنجم تكون الأهمية متاعك في انك ترشد حد في طريق هو ضايع. معناها الأهمية متاع الإنسان هذيك ديما هو مدامه كائن ربي خلقه أكيد عنده دور، ما جاش من عبث، عنده اختبارات يقعد يعيش فيها، عنده إشارات ربانية. من خلال الإشارات هذه اللي ربي يبعثها لنا ديما يوريه اللي هو تحت عناية إلهية كبيرة، إنه ربي قاعد يحب له الخير، إنه ربي يحب يساعده. أما هو ينجم يكون الاختيارات متاعه هو اللي خليته يبعد شوية على المسار متاعه. دونك اليوم اول سؤال باش نساله لك، بلوتو ثاني سؤال باش نساله لك، حسب رايك شنو الحاجات اللي تميزك، شنو المميزات نتاعك؟ علاش السؤال هذا مهم؟ وماذا بيا لو كان وانتم تتفرجوا فيا تكتبوا لي شنو الحاجات اللي تميزك، شنو الحاجه اللي تميزك؟ خمم هكايا، مخمخ شويه وكتب لي حسب رايك شنو الحاجات اللي تميزك. الحاجات هذه اللي تميزك ينجم حد يكون قالهم لك، ينجم يكون انت حاجه تعرفها في روحك اما حاشم انك تقولها. ثم غادة كتبت لي قالت لي نحب روحي كيف نوصل هدف معين، اليوم قلت باش نعمل حاجة معينة نقوم بها تزداد ثقة في الذات. نحب روحي كي ربي يكشف لي وجوه عباد ما يستاهلوش انك تخمم فيهم. نحب روحي كي نقوم بفرائضي قدام ربي. هوني نشوفوا لي غادة باغ اكزامبل عطات شرط في انها تحب روحها، قالت نحب روحي كي نوصل الهدف، نحب روحي كي ولي عندي ثقة. هوني كينا نحطوا شروط للحب الذات. أخكو نحن لازمنا نحب رواحنا كيف ما احنا، انه نتقبلوا ذواتنا كيف ما هما، مش نحطوا شروط. كان خلطت الهدف انا نحبك يا ذاتي، لو كان ما خلطش معناها انت خايبه، انت نزيد نقصي على روحي ونزيد نلومها ونحس روحي اللي انا كيما وجودي كيف لا. الحب انت لو كان ما تحبش روحك كيفاش الناس باش تحبك؟ كيفاش الناس باش تعطيك اهميه؟ كيفاش الناس باش تعطيك قيمه؟ لازمك تحب روحك انت كيما هي. كيفاش؟ سألتكم قلت لكم شنو الحاجه اللي تميزكم، كل واحد يكتب شنو الحاجه اللي تميزه. احنا جينيرالمون اللي يقول لك انا ما نحبش روحي يبدا يعدد، يعمل ليستا نتاع لي ديفو نتاعو. انا ناقص في هذه، انا كي نعمل هدف ما نخلطلوش، انا فلانه خير مني، انا ما قريتش وما كملتش قرايتي، انا الدنيا غدرت بيا، انا ويقعد يركز في الحاجات الخايبه. سي نورمال كي تقعد تركز كان في لي ديفو باش تقعد ديما كاره روحك وباش تقعد ديما تحس في روحك ناقص. وزيدوا نعرفوا اللي نحن توا بالسوشيال ميديا، بالفيسبوك والانستغرام والناس الكل اللي تهبط ديما احسن لحظات عندها، تخلي اي انسان معناها يحس بالتقصير، يحس بالنقص، يحس اللي هو فلان خير منه، اللي يشوف انا شبيني انا ما عنديش الخدمه الفلانيه، شبي انا ما لبسش هكا، شبي انا داري ماهيش منظمه كيما هكا، شبي. ونساو اللي ديما في السوشيال ميديا ديما كل واحد حتى كي يهبط احسن حاجه. انا توا مثلا باش نعمل معاكم ديريكت، كنت قاعده في داري وعارفه روحي باش نعمل ديريكت، بيان سور باش نمشي نعمل مكياج، باش نمشي نلبس، باش نقد، اما مانيش في الوقت الكل ديما مزينه وقايده روحي هكايا. كيف اي حد باش يتعدى في الانستغرام ولا باش يحط باش يصور بطريقه تكون مزيانه، باش يكون مش هذيك هو الحياه نتاعو. احنا لازلنا نقصوا من انه ياسر نلوموا رواحنا وياسر نحسوا ديما بالنقص. الضغط يكثر كيما قلنا خاطر فما السوشيال ميديا والناس الكل تهبط والناس الكل تحب تولي كيما فلان وكيما فلتان. اللي هو لازمنا ديما الأحسن إنه نعرفوا أولا شنو الحاجة اللي تميزنا، شنو اللي يميزك، شنو اللي تقول عليه الحمد لله انا جات عندي حاجات هذه. فماش واحد تولد بلاش حتى شيء يميزه، مستحيل. لازم باش يكون سوا يكون عندك مثلا انه عندك لو سونس دينيسياتيف نتاعك ياسر قوي، غيرك ما عندوش. ثقتك في روحك تنجم تكون قويه حتى لو كان ما تحبش روحك في حاجات، معناها عندك ثقه في روحك في حاجات تعرف تعملهم وغيرك ما عندوش. نجم انت مثلا عندك شكون عايش الحب وانك عبد محبوب بالكدا وامك موجوده وابوك موجود وعائلتك تحبك وكل، وغيرك ما عندوش.
ينجم يكون انت في الكوميونيكاسيون نتاعك ياسر باهيه وتعرف تحكي وتعرف تتكلم وتعرف توصل اللي تحب تقول عليه، وفما غيرك ما عندوش. نجم تكون انت متميز بانك عندك الدبلوماسيه وتعرف كيفاش تتصرف والحاجات تجيك بسهوله، غيرك ما عندوش. نجم تكون انت خدام وعندك خدمه باهيه ومستقر وتخدم بالكدا وعندك لورغانيزاسيون وعندك كل شيء ستركتوري وكل حاجه تعملها بنظام، غيرك ما عندوش. تنجم انت مثلا تكون تسافر ياسر ولا عندك القدره في انك تتدابت لبرشا دي سيتواسيون وغيرك ما عندوش، ولا العكس. نجم تكون انت عندك tu es une personne très responsable و une personne اللي هي يتعمل عليها، واللي انت اي حاجه تحب تعملها تنجم تعملها بغير ما تستحق حتى حد، وغيرك ما ينجمش يعمل اي حاجه من غير ما يستحق حد. دونك هذه زاده حاجه ايجابيه. نجم تكون انت سبيريتويلمون معناها عندك قرب كبير لربي، وانه تأدي الصلوات نتاعك بطريقه ملتزمه، وانك تنجم تقرا قران وتنجم تحفظ الاذكار وتنجم تحفظ الصور بسهولة وتأدي المناسك متاعك. عملت الحج، عملت عمرة وغيرك ما عملهاش. تنجم انت لسانس دي زافير موجود عندك بالكدا، وانك تعرف تعمل تحسن التصرف في الفلوس وتعرف كيفاش تنظم، معناها ما يوفيش الشهر من غير ما انت معناها ما تكونش ناقص فلوس. عملت حسن معناها تتصرف في فلوسك بالكدا، غيرك ما يعرفش يتصرف. نجم انت تعاون ياسر ناس، والناس هذوكم على قد ما تعاونهم على قد ما انت تعطيهم بهجة في حياتهم، وغيرك ما عندوش. ما نجمش يكون ما عندكش حتى حاجه من هذوما اللي انا حكيته لكم، غير اللي عنده الصحه واللي عنده المال واللي عنده صغار واللي ما عندوش صغار. معناها اكيد عندك حاجات تميزك على غيرك. اكيد فما حاجات اللي انت وقت اللي تقول يا ربي تنجم تمتن بيهم لربي وتقول الحمد لله. انا الاكزرسيس اللي باش نعطيه لكم في انكم اولا تجاوب على سؤال انا شنو اللي يميزني، انا شنو الحاجه اللي الناس تنجم تحبني عليها، انا شنو الحاجات اللي انا نحب روحي عليهم، وبعد شنو الحاجات اللي نمتن لربي عليهم موجودين في حياتي وانا ممتن لربي عليهم. وبعد نحبكم تكتبوا الحمد لله اللي انا، وتحط الحاجه اللي انت عندك، وتنجم تكون ما عندش غيرك. اما نحن مهمنيش في الغير، المقارنه هذه ما تنجمش تزيدنا، ما تنجم تضيف حاجه لحياتنا. علاش؟ على خاطر كل انسان في الدنيا هذه موجود عنده معناها ربي كي قسمنا الارزاق وكأنه كل واحد عنده على 20 عنده من كل حاجه شويه. الواحد باش يحب روحه لازمه يعرف ش عنده وش ما عندوش. نحطوا ليستا فيها المميزات متاعنا، انا عندي هذا وهذا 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 وهذا، وما عنديش ولا عندي شويه في هذا وهذا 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 وهذا. هذوما متهنين عليهم عنا. اللي مش متهنين عليهم وما عندناش، انا شنو لازمني نعمل باش يولي عندي؟ هذه الحاجه مهمه. هذا الحاجه الثانيه، انا شنو لازمني نعمل باش يولي عندي. كل حاجه تحط شنو لازمك تعمل حسب رايك باش يولي عندك. ومن تشوف شكون من الناس اللي تعرفهم ينجم يعاونك فيهم. فلان ينجم يعاوني في الجانب هذايا متاع الاورغانيزاسيون، نجم نتعلمه. على خاطر نحنا كي خلقنا ربي، تعرفوا نحن اللي وقت الملايكه قالت ربي كيفاش تخلق في الارض شكون يعث فيها فساد، ونحن الملايكه اللي نحن ما نغلطوش ونحن ديما ندعيو وديما نسبحوا باسمك. ومعناها كيفاش انت تخلق انسان والانسان ينجم يعمل الشر ويعمل الحاجات المشبهه. يا اخي ربي وقتها شنو جاوبهم؟ قال لهم انا نعرف اللي انتم ما تعرفوهمش. الانسان هو عنده القدره في انه يتعلم. ما دام جينا في الحياه هذه معناه احنا نجموا نتعلموا، نجموا نتطوروا، نجموا نتحسنوا. دوك انك انت تخمم تقف مع روحك وتقول انا اليوم مثلا كنسرين شنو الحاجه اللي انا متميزه فيها، نحطها ونحط شنو من الحاجات اللي انا ناقصه فيهم. انا علاش نكره روحي؟ ماني نكره روحي جينيرالمون على خاطرني انا ما نجمش نعمل الحاجه هذه وما نجمش نعمل الحاجه هذه، ونكره روحي على خاطرني مقصره في الحاجه هذه، ولا خاطر فلان ممكن قال لي كلام مش باهي وانا ما عرفتش نرجع عليه. دوك انا لازمني مستحق اني نتعلم كيفاش نعرف نرجع. دوك كل حاجه مخليتني اني نكره روحي هي الحاجات اللي باش لازم عليك انك تخدم عليهم باش تحسنهم وتطورهم. وكي تشوف روحك تشوف حسب ما انت كنت
وليت مش نقارن روحي بفلان وفلتان، على خاطرك انت الفلان والفلتان ما تعرف عليه حتى شيء، ما تعرفش شنو عاش، ما تعرفش ربي شنو حرمه، ما تعرفش ربي شنو باش يحرمه. جينا هوني على اساس انه كل واحد فينا ربي كرمه، كل واحد فينا عنده الباهي وعنده الخايب، فماش واحد عنده كان ديفوات وفماش واحد عنده كان لي كاليتي. ما نجمش واحد يكره روحه وهو عنده برشا مميزات وربي اختاره من بين الناس الكل باش يكون مميز في الحاجة هذه مش في الحاجة هذه. دونك مهم انه نقصوا من المقارنات، مهم انه نقصوا من جلد الذات ونقصوا من الدم ونقصوا من اللوم، نخفوا من اللوم، نخفوا عليها شوية، على خاطر ياسر صعاب مع رواحنا، ياسر نمشيو للمثالية. ما فماش واحد مثالي، كان ربي المثالية عند ربي، الكمال لله، ما ثماش واحد ينجم يكون مثالي. علاش انت تجلد روحك وانا ما نجمش، وانا ديما تلوج على اكثر، ولا ديما تلوج على انك تحقق هدف؟ سينو ما نكرهش روحي. تنجم تحب روحك وتحقق الهدف، ما تحققش لازم اكيد انه الطرق اللي انت استعملتهم باش تخلط للهدف ما همش هما المناسبين، ولا الوقت اللي انت اخترته باش توصل للهدف هذاك ما هوش هو المناسبة. دونك باش نحاوصلوا شنو نستحقوا؟ اولا نستحقوا انك تعرف شنو اللي يميزك في الاخلاق، في الخلق، في الخليقة، وتحطها انا متميز في هذا وهذا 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 وهذا. بعد ما تحط انت باش تتميز تقول الحمد لله اللي انا، وتحط المميزات هذية، وتحط وتعدد الحاجات اللي انت منتفع بيهم، معناها اللي هما موجودين في حياتك. وعليش نقولوا الحمد لله اللي انا هذاك تولي فيها امتنان للربي على النعم الموجودين، ونعرفوا اللي ربي قال لنا ولا ان شكرتم لازيدنكم. عمالوا انتوما تشكروا في ربي وتحمدوا في ربي على الحاجات الباهيه اللي ربي عطاهانا، عمالوا ربي يزيدكم، عمالوا انتوما تشوفوا الحاجات الباهيه وتعرفوا الباهي يجذب الباهي، الشبيه يجذب الشبيه، عمالوا الحاجات الباهيه تظهر في حياتكم، الحاجات الايجابيه. تقبل ذاتك بالعيوب متاعها، والعيوب هذوما تسأل روحك فيش يقلقوك العيوب. انك تكون مثلا نعرفش انا ناخذ مثلا عيب واحد يقول لك انا جو سوي تري امبولسيف، ياسر نقول كلام ممشوم وحاجه فوق طاقتي. العيب هذايا شنو فيش ضرك؟ فيش ضرني مثلا في علاقتي مع فلان، ضرني مع علاقتي مع امي، ضرني مع علاقتي كيفاش نجم نحسن؟ وقتها تولي الغول نتاعك انك تلوج شكون نجم يعاونك. نجم تشوف ان سبيسياليست، نجم انت تقرا كتب وتحاول وتجرب، تنجم تعطي اي معناها. المهم تعمل انيفور، تسعى في انك تصلح العيب هذايا باش تحسن من روحك، باش تكون خير من النسخه نتاعك القديمه. وعلاش نقولوا ارقف بروحك؟ على خاطر انت وقت اللي عملت الغلطه اللي مخليتك ندم عليها، ولا تصرفت بطريقه فلانيه وقلقتك وخليتك تكره روحك، هذاك وعيك في الوقت هذاك وهذاك فهمك في الوقت هذاك خليك تتصرف بالطريقة هذيك. سامح روحك، تعدى للي بعده واللي بعده، وهكاك عمالو احنا نطوروا ونتحسنوا. هذاك علاش احنا جينا للدنيا باش نحسنوا ونطوروا ونكونوا في احسن نسخة لينا. اهتم بروحك، كيما تعطي وقت للغير باش تقضي لهم قضياتهم، تنجم تقضي قضيتك انت، انك تشوف شنو من الحاجات اللي انت تحبهم وتعملهم، انك تعطي وقت روحك باش تعمل حاجات تخليك تتطور، تخليك تتحسن، تخليك انك وقت اللي تعملهم تكون فخور بروحك، وسامح روحك على المواقف وعلى ردود الافعال متاعك اللي انت تنجم يكونوا في لحظه غضب. واحنا في المره الجايه باش نحكيو على كيفاش تو بو ميتريزي لا كولير متاعك، كيفاش تو ميتريز الغضب متاعك في الاوقات اللي انت تخرج على معناها على اعصابك تولي. الحاجه الاخرى النقد، يزي ما تنقدش روحك ياسر. انا بيا، انا عليا، انا بهيمه، انا مصدقه، انا ما قلت هكا، انا ما ادري شنو، انا ما عنديش، انا ما نجمش نتعلموا، انا ياسر. كيفاش تنقد ياسر روحك؟ ما تحبش الناس تنقدك، اكيد الناس باش تنقدك ما دامك انت روح قاتش فيك الخير الناس باش تنجم تفلتك. اكيد عمال وانت تنقد في روحك وما ترحمهاش، عمال اللي تنقد به روحك والافكار اللي عندك سلبيه على روحك تعاود تسمعها عن الناس، على خاطر انت الناس اللي تقابلهم ديما هما مرايتك، هما اللي باش ينقلوا لك الحاجات اللي انت تخاف منهم واللي انت ما تحبهمش، وتقعد ديما تسمع فيهم، على خاطر هذاك باش يكون اشاره ليك. فماشي ما تحط في راسك انك هذا الحاجة هذه لازمني نبدلها، لازمني نحسنها. نعرف اللي ماهوش سهل الكلام، تقول لي انت كلام ابدأ
ابدا. صحيح هو لو فيت انك تعدد المزايا متاعك، ماهيش حاجه ما تعرفهاش، ولا ماهيش حاجه ان ما جبتلكش حاجه انا صعيبه معناها، فهمت؟ او ما تعملهاش. لو كنت تعملها وتركز فيها تو تشوف الاهميه متاعها. كيف كيف ما نجموش نقولوا لا انا ما نحب روحي كان ما ناخذ كرهبه، انا نحب روحي اكثر ونحس عندي قيمه كان كي نولي مدير، انا نحب روحي ونحس عندي قيمه كان نقعدوا نحطوا لها شروط. لازم يكون فما حب لا مشروط مع الذات. انت تحب روحك كيف ما انت تحب روحك، تحب روحك كيف ما هي وتقبلها كيف ما هي، تحاول الحاجات اللي ناقص فيهم تطورهم وتحسنهم، وتفهم علاش انا عشت الموقف هذا وما عشتش الموقف هذا، وعلاش ربي حطني في السيتواسيون هذه في الوقت هذايا. اكيد فما سبب، لخاطر ربي هو اللي ديما حارسنا وديما معانا وديما يحاول انه يعطي، انه يدلنا على الطريق المناسب لينا. اكيد انك وقت اللي تعمل ليست نتاع لي ديفو نتاعك، انا عندي هكا وانا عندي هكا، اكيد باش تقعد ديما مركز على الديفوات، وديما تحس روحك اللي انت ما عندك حتى شيء. سورتو اللي ديما تقعد في كونتاكت الناس توكسيك يبداو في حياتك، اللي ديما يزيدوا يذكروا لك ويجلدوا يخليوك تعمل جلد للذات لروحك، وتسمع منهم الحاجات اللي انت ناقصه، انت هكا وانت بيك وانت عليك، وتصدقهم. كيفاش تصدقهم؟ علاش ما تحاولش ديما تشوف العباد اللي تحبك، العباد اللي تقول لي فما شكون ينجم يقول لك انا ما يحبني حتى حد. اوكي ما يحبك حتى حد، اما تنجم تبدل لي دومين. عندنا برشا بلايص ينجموا يحبوك فيها. يسوفي انك تنفع حد. ديجا كالنفع هذاك انك نجم نقولوا اللي لو كان نهار تحسيت روحك ما تحبش روحك، تنجم تمشي تعاون حد، عاون حد ما تعرفوش ولا عاون حد تعرفه، وشوف انت القيمه متاع كل حاجه. بيان سور لو كان هذه عندها قيمه عندك لفت انك تعاون، شوف قيمه انك تعاون حد قديش يحسك يحسك انك فخور بروحك، انك نجمت تفرح حد مثلا، لفت انك تنفع، لفت انك تعطي حاجه لكوميونيتي معينه، كيلكو سوا في عائله عبيد ما تعرفهمش، انك تساهم في حاجه للارض وللبشريه وحتى للكوميونيتي الصغيره، اي حاجه. لفت انك تعطي، لفتك انك تساهم بحاجه هذية يخليك تحس بقيمتك، يخليك تحس لي انت عندك قيمه قاعد ساهمت في حاجه. والمساهمه ما تجيش كان بالانجازات، تجي في كونك انت موجود، في انك انت كونك انت مازلت عايش ومازلت نجم تطور روحك. نعرفوا اللي راهو الناس المشهوره والمعروفه والناس اللي اساميها معناها موجوده في التاريخ، راهم ما كانوش غنية وما كانوش عندهم حياة ما فماش كيفها. الناس هذوما كيفنا كيفهم، الناس هذوما أكثريتهم أكثر أقل برشا. برشا ناس كانت من عدم خلقت حاجة. ونعرف نجم نعطيو حتى اكزامبل نتاع اوبرا وينفري، الناس كل تعرف القصه نتاعها كيفاش قصه تسخف، تعرضت للاغتصاب وما قدش شنو تاكل وصار فيها مسار، وفي الاخر شوف شنو ولات اغنى اغنياء العالم، مالغري اللي هي ما كان عندها حتى شيء، كانت تحت الصفر، واللي عاشته ما عاشوا حتى حد. لويز هاي كيف كيف. فما برشا ناس مشهوره لو كان نشوفوا في التاريخ ونعاودوا نرجعوا نشوفوا اللي هما كانوا حتى شيء، اما امنوا برواحهم، قعدوا يحاولوا، عملوا الحاجه هذه، زادوها حاجة أخرى، زادوها حاجة أخرى، حتى لين وليو حاجة كبيرة. أمنوا برواحهم، حبوا رواحهم وقبلوها كيف ما هي، وما قدوش يقولوا أنا والله عيشتي هكا وأنا عيشتي هكا. جينيرالمون ديما اللي يعمل ديز اكسكوز من نوع هذا يقعدوا ديما ديز اكسكوز، مش ما يطالبهم حد يقول لهم مش بيك انت ما وصلتش لين والله أنا حياتي بيها وحياتي عليها وكل شيء، ويقعد يتذمر ويقعد يعدد في المشاكل. انت اليوم شنو تنجم تعمل باش تحسن اللي ناقصك، باش تحب روحك، باش تطور من روحك، باش تتعلم، باش تزيد، باش تثبت ليك انت قبل ما تثبت للناس الكل اللي انت انسان ربي اختاره باش انت تكون في اعلى الدرجات كما انت تحب. اما المهم انك تقبل روحك بعيوبها، بالحاجات الباهيه اللي فيها، بالحاجات الخايبه اللي فيها، تقبلها وتحاول انك تسعى في انك تبدل. مش انا نكره روحي، والله انا ديما نكره روحي ونقعد انا حاطط يدي على خدي ونكره روحي، تنجمش. ما هوش اكسكيوز انك تكره روحك. تحب روحك، حاول اعرف شنو اللي يميزها، وشنو اللي يخليني نجم نحبها، وشنو اللي نحمد ربي عليه ونمتن عليه وماذا بيا يزيد، وشنو ما الحاجات الناقصين اللي نجم لو كان نخدم عليهم، ونشوف كيفاش نخدم عليهم نحسن ياسر فيهم.
معلش لو كان عندكم اسئله نجموا فوالا منى كيما قالت منى الميتا كوتش منى نعنوا لها كوكو زاده. منى التركي دونك تنجموا حتى تتبعوها في الصفحه نتاعها منى التركي وتشوفوها وتشوفوا الفيديوهات نتاعها زاده من اروع ما تنجموا تتعرفوا زاده. دونك كيما قالت منى قالت لكم تخرجوا من دور الضحيه فوالا على خاطر ديما اللي ما يحبش روحه ديما موجود في وسط دور الضحيه ديما هو بيه هو عليه هو اللي عملوا له وما فما حتى حد عايش المصيبه اللي عنده اخكم ما يحاولش يطور ويحسن من روحه ويكون خير ويولي حتى محبته روحه تخرج للناس يوليوا الناس تزيد تحبه تحب روحك الناس تزيد تحبك تقولي انت ما يهمنيش في الناس اوكي ما يهمكش في الناس باهي انك ما يكونش يهمك في الناس اما جينيرالمون فما برشا عباد يقعدوا بالاكسكيوز نتاع انه ما يحبش روحه دونك انا مادامني ما نحبش روحي اكيد ما فما حد باش يحبني وهو هذا كله باش يحمي روحه من انه ما يتلقاش رفض من المجتمع ولا رفض من عند عباد اخرين ما حبوهوش لو كان نكره روحي ونقعد جبد روحي هكاك او موا من لو معناها ما يكونش فما سبب يخلي اي حد يقول شبيه ما عندوش اصحاب خاطر هو بيدو ما يحبش روحه دونك العباد ما هيش باش تحبه اخك ماهوش صحيح نجم تعمل اصحاب في اي وقت اللي انت تحب تبدل روحك. كان فما باش نعاود نرجع للي كومنتير لو كان فما حد كتب حاجه باش نجم نقاشي عندي سؤال علاش واحد كي يبدا فرحان اكثر من اللازم في اخر الفرحه تولي حزن هذايا معتقد مثلا هذايا سي كريم الزين كتب لنا قال عندي سؤال علاش واحد كي يبدا فرحان اكثر من اللازم في اخر الفرحه تولي حزن هذايا معتقد موجود من قديم الزمان ديما يقول كي يضحك ساعات واحد يحرم روحه من الضحكه قال شنو بعد باش تولي حزن ما هيش موجوده الحكايه هذيا اما وقت اللي تعتقد بها وتكون معتقد اكيد باش يصير الحاجه اللي معتقد بها يولي الكون هذا انت كي تبدا من حاجه الكون ديما يحاول الكون ديما الاحداث المواقف اللي تصير ديما كلهم يتلمدوا في انهم يحققوا لك معناها يكونفيرميو لك ياكدوا لك المعتقد نتاعك دونك وقت اللي تعتقد اللي كل فرحه تتبدل حزن اكيد باش تصيلك بعد الفرحه حزن ما وقت اللي تعتقد اللي الفرحه وراها فرحه كل شيء يجبد الفرحه اكيد يقعد ديما يجبد الفرحه انت والمعتقد نتاعك نجم تخدم على تغيير المعتقد ثم تنجم تتصل ولا تتواصل مع اي ميتا كوتش ولا كوتشز ينجموا يخدموا معاك في الحاجه هذه والا تنجم تتواصل معايا وكل نجم نعاونك نقول لك كيفاش تنجم نعطيك تمارين بلوتو مش نعاونك نعطيك تمارين اللي نجموا يخليوك تغير المعتقد هذا لو كان هو مقلقك في حياتك اما هذايا مش موجود. انيسه ما عادش عنا يوغا دو في الفتره هذيا ما فماش يوغا دو سعاد كوكو احمد كوكو مالك حتىنا نحبك برشا. نعرفش كان عندكم أسئلة ناخذها ونحوصل كيفاش نعرفوا نحبوا رواحنا. خاولة كنت نحكي مقبليك على كيفاش كان يتسجل الفيديو تنجم تراه قلنا كيفاش نعرفوا نحبوا رواحنا عطيت برشا حاجات انك تحط المميزات وكل انا ديجا باش نحوصل تو نعاود نحوصل به دونك باش نعاود نجاوب على خولة. دونك قلنا شنو الحاجات اللي خلينا نحب رواحنا اولا انك تعرف المميزات نتاعك شنو انا باش متميزه خولة باش متميزه مثلا شنو الحاجات اللي يميزوها وشنو ما الحاجات اللي يخليوها فخوره بروحها وشنو ما الحاجات اللي تحمد ربي عليهم اللي هي موجودين في حياتها ومن بعد تقول شنو ما الحاجات اللي تخليني ما نحبش روحي وتحط الحاجات اللي يخليوك ما تحبش روحك وبعد كل حاجه تخليك ما تحبش روحك تحط في كاز واحدة أخرى كيفاش نجم نحسنها ولا نطورها ولا نبدلها باش نولي نحب روحي. ولا دونك اليوم حكينا شوية على الحاجات هذية ان شاء الله حلومة عسلامة ان شاء الله نكون فتكم ان شاء الله نكون عطيتكم نظرة على كيفاش نجم تحب روحك
ولا تنسيوش اللي ان شاء الله بقدر ربي الاسبوع الجاي عنا عسلامة محلومة. الاسبوع الجاي ان شاء الله عنا ديريكت على كيفاش تنجم تسيطر على اعصابك وما تمشيش في الانفعالات متاعك، وكيفاش ما تخليش الغش يسيطر عليك. هذا ان شاء الله الاسبوع الجاي. لو كان عندكم اقتراحات اخرى اكيد نتناولوهم في الاسابيع الجايه. نخليكم لو كان عندكم اسئله ولا اي حاجات تحبوا تشاركوني بها اكيد تعرفوا تنجموا تبعثوا للباج نتاعي نسرين طرابلسي دنيتنا جنة. للي خلط عليا توا ما يعرفنيش، دونك نسرين طرابلسي ميتا كوتش، هيبنوثيرابيوت، براتيسيان بي ان ال، براتيسيان نيوروسيمانتيك وليدر دو غادورير. نحبكم برشا برشا برشا، نبوسكم برشا برشا برشا، وان شاء الله ليلتكم زينه، وان شاء الله ايامكم كلها تحفونه وحلوه ومزيانه. باي باي.